يقول يوم من الايام هذا واحد على باب الله، لكن فقير ومسوي له ابيات من حصو، 4 ابيات او 3 مسويهن من حصو قاعد يبيع بيهن. شنو هذا؟ بيت كبير وبيت وسط وبيت صغير الى اخره. ابيع قال بيوت هاي ابيع. طبقت عليه زوجة الملك، مرت عليه، قالت لهم دقيقة خلي اشوف هذا شو يسوي. لقيته يبيع هسه احجار هو ومصفطه. فقال لهم، قالت له ايش قاعد تسوي؟ قالها والله ابيع. قالت له شو تبيع؟ قالها بيوت عندي ابيع. خليته على قد عقله، من ذوي الاحتياجات الخاصة هو. قالت له هذا بيش وهذا بيش وهذا بيش. قالها الكبير ب 400 والصغير ب 300 والوسط والاصغر منه ب 200. هسه هواي هذني هواي، 200 دينار و300 دينار. قالت له اشتريت الكبير انا. قال حطيني فلوس، حسب فلوسه 400 دينار. شالت الحصو خذتها وراحت. هسه بالطريق قالوا لها وياها الحمايه، قالوا لها جناب الملكة انت زوجة ملك كذا، ها وشو واحجار هذا ضحك علينا. قالت لهم لا انا اشتريته. رجعت نامت بعالم الرؤيا، رجلها قعدها الصبح قالها يابا الملك انا تحلمت بيك البارحة من نمت، خذوني دخلوني ببيت، قالوا هذا بيت زوجتك القصر، للصبح انا وما ندل منين اطلع. انت شو مسويه البارحة؟ قالت له والله هالشكل رحت وفتت بطريق ولقيت هذا واشتريت منه بيت. قالها تاخذيني؟ اريد اروح اشتري. فجابته واجت لقيته مفتح باثنين وباني له بيت جديد. قال له نشتري الملك، عرفتني انا الملك اريد اشتري. قال له ما ابيع لك. ليش؟ يابا ليش؟ قال له ما ابيع لك يا معود يا ابو الغير، انا ما ابيع نهائيا. قال له زين ليش بعت زوجتي؟ قال له خوش راح اجاوبك. اولا زوجتك جبرت خاطري ما اشترت مني، اعطتني المبلغ جبر خاطر. انت اجتك رؤيا البارحة وشفتها واجيت تشتري. عمي خلي اسولف لك سالفة جناب الملك، جبر الخواطر لا يباع ولا يشترى.